السلام عليكم. وعليكم السلام. لو سمحت بدي اعزبك، بيت عبد الله مشاري، بتعرف وينه؟ عبد الله مشاري؟ لا والله عمري ما سمعت بهالاسم، بس اذا كان توا ساكن هذا شيء ما ادري عنه. صار لي ساعتين عم دور وما لقيت شيء. انت متاكده انه بهالقطعه هذه؟ انه هيك قالوا لي. زين دوري بالشارع الثاني يمكن تحصلينه. طيب okay، مشكور. حياك الله. مع السلامه.